السلام عليكم، معكم شركة مايفا Bijoux، المديرة مدام مريم. جيت نشرح لكم donc العصير ديالنا ديال l'aloe vera هذاك الجديد. Donc شفتو تنديرو donc numéro de lot، كل واحد عنده numéro de lot وعنده donc la date ديالته. Donc كلشي تيسولني طريقه استعمال ديال العصير. ها هي donc قرعه جديده. ها هو طريقه استعمال ديالو، ها هو كي داير العصير. Donc انا غنديرها test قدامكم. ها هي donc الصباح، في الغداء ومع العشاء قبل الماكله، ثلاثة المرات. الا بغيتو تعطيو يعطيكم واحد النتيجه، on va dire تاع اللي بغى يرقاق، اللي بغى détox، شي حاجة اللي نقولوا تمتم غتحسوا. Donc ثلاثة المرات في النهار، مع الفطور قبل الفطور، مع الغداء قبل الغداء، ومع العشاء، ثلاثة المرات. ها هو نص كاس، انا غنشربو قدامكم. المذاق ديالو ما مر ما والو، انا مولفاه تنشربو يوميا. ها هو كاس، نص كاس ديال اتاي.